الفنان العراقي الكبير الكوميدي علي فرحان يفجع بأعز ما لديه. مرحبا متابعينا الجديد بالقناة، يخلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصلك كل جديد، وأكيد لا تنسونا بتعليقاتكم المميزة اللي دائما نحب نقراها ونسمع أخباركم وآرائكم من خلالها. وفاة والدة الفنان العراقي الكبير الكوميدي علي فرحان اليوم، بسبب الوفاة أنه هي مرة كبيرة بالعمر وكلش تعبت وودوها المستشفى، وبعد ما ودوها المستشفى بساعتين انطتكم عمرها. الله يرحمها ويجعل مثواها الجنة، وأكيد الله يصبره، وأكيد إحنا ما ننسى شلون احترق قلبه على أصدقائه وزملائه من توفوا. الله يرحمهم ويجعل مثواها الجنة. وسبحان الله اليوم نزلت لكم خبرين وفاة. أكيد الله لا يفجع أحد بأولاده أو بأهله، الموت شي كلش صعب وكلش لا يطاق ولا يتحمل، يعني الله يساعدهم ويصبرهم على فقدان أهلهم. الله يرحمهم ويجعل مثواها الجنة. أكيد لا تنسون تدعوا لهم بالرحمة والمغفرة، والله يصبر أهالي اللي توفوا.